سهله. طب الكبار بقى؟ الكبار ازاي احنا اصلا بنشخص الحالات دي؟ يعني مشكله الكبار طبعا ان احنا لازم طبعا بنفحصهم في الاول فحص كلي وجزئي. دلوقتي طبعا وجود المناظير الضوئيه اللي هي المناظير الضوئيه اللي هي نقول عليها الصلبه او المناظير الضوئيه المرنه دي بتخلينا والعيان في العياده في العاديه بنقدر ان احنا نعمل له فحص كامل لمنطقه الانف، لمنطقه الحلق، منطقه الحنجره، كل ده طبعا من غير اي بنج ولا حاجه، وبنقدر نعرف 80% من المشكله جايه منين. طبعا في برضو بعض التحاليل بنعملها للمريض بتقربنا من الصوره دي، وفي الاشعاعات دلوقتي الاشعاعات يعني انا لو شاكك مثلا العيان ده عنده مشكله في الانف او في بتاع، في الاشعاعات المقطعيه والرنين المغناطيسي والاشعاعات اللي هي الموجات الصوتيه دي بتقرب لنا الصوره بنسبه عاليه جدا جدا. الاهم بقى من ده كله الفيصل عندي، وهو ان هذا المريض انا بعمل له حاجه اسمها دراسه نوم او بالانجليزي بوليسومنوجرافي. يعني ايه دراسه نوم؟ العيان ده انا عاوز اشوفه وهو نايم ازاي؟ اهو ده بقى ازاي، دي الفيصل بتاعي. ان انا بروح للعيان في البيت، الفني بيروح للعيان في البيت في جهاز معين كده بيعمل حاجه اسمها دراسه نوم. الجهاز ده اكبر من حجم الموبايل شويه، بنثبته على جسم العيان بكام سلكه كده هنا على الرجلين وعلى الرقبه وعلى الصدر وعلى البطن، ماشي. والعيان بيلبس هدومه العاديه، هدوم النوم البيجامه بتاعته عادي خالص، وينام في سريره النوم الطبيعي بتاعه بعد يومه المعتاد، ماشي. بيفضل ينام. تاني يوم بعد ما العيان ده بيقوم بيروح الفني ياخد هذا الجهاز، وانا باخد الجهاز ده بوصله بالكمبيوتر، بطلع الداتا كامله والمعلومات كامله بتاعت السبع او الثمان او 9 ساعات اللي نامهم العيان. بيبين لي ايه بقى؟ السبع 8 ساعات دول ببقى عامل له رسم قلب كامل، ببقى عامل له رسم مخ كامل، ببقى قايس نسبه ثاني اكسيد الكربون طول الليل، نسبتها قد ايه، قلت قد ايه، زادت قد ايه، ضغطه السبع ساعات كان قد ايه، نسبه الاكسجين قد ايه، حصل له كام مره انقطاع التنفس، حصل له كام مره افاقه او يعني الروزل او صحي من النوم. اذا كان العيان ده طبعا من كتر ما بيبقوا مخنوقين العيانين دول بيحرك رجليه ويحرك كمان ايديه، الحركه بيتم رصدها وحركه العينين. يعني كأني بعمل رسم بياني كده، كأني قاعد مع العيان في الفترة دي وبحدد ده. كل هذه الداتا بنحطها على الكمبيوتر وبنطلع كل البيانات دي، وبنحدد بقى المشكلة قد ايه. يعني هل هو بس مش محتاج علاج، هو شخير بس؟ لا، ده الحالة خطيرة جدا، لا ده حصل له انقطاع تمام، ده قلبه وقف كام مرة في الفترة دي، نسبة الأكسجين في السبع 8 ساعات وصلت لكام، وبنعمل استاتستكس أو يعني إحصائيات كده، بنطلع معلومات كام. ده بيرشدني بقى إن العيان ده بقى محتاج ايه، اللي هي الخطوه الثانيه اعمل له ايه. فالدراسه دي بتفرق معانا جدا، ودي طبعا من الحاجات الحديثه اللي بتحدد لنا العيان عاوز ايه والعيان هيستفيد بايه، وخطوره درجه خطوره العيان ده. لازم اقول له بكره لازم تعمل عمليه، لا انت حالتك خد علاج، لا انت مش محتاج حاجه خالص. يعني ده بيحدد الكلام ده. لكن هل مشاكل الأنف بس اللحمية ومشاكل الحلق هم بس الأسباب اللي ممكن يؤدوا للشخير، ولا في أسباب تانية؟ في أسباب كتيرة جدا جدا، وفي عوامل بتؤدي إلى الشخير. من العوامل المهمة جدا مثلا التدخين، الحاجة البسيطة اللي احنا بنشوفها كل يوم مثلا، اللي هي موجودة عند معظم الناس، اللي هي موجودة عندنا. طب واحد يقول لي هو انتوا هتحطوا التدخين في كل، يعني التدخين ده بيعمل كل مصيبة؟ التدخين ده بيعمل كل مصيبة. التدخين ده له عوامل كتير جدا جدا جدا، على منطقة الأنف، على منطقة اللسان وآخر اللسان، على منطقة الحلق، على منطقة الصدر، وكلها عوامل بيحصل فيها تراكم، غير التهيجات من المواد اللي موجودة في النيكوتين وغيره. السخونية والأبخرة بتاعت الدخان مع الوقت ومع التراكم بيحصل يعني تضخم في الأغشية المخاطية لهذه المنطقة، وبالتالي بتقفل مجرى التنفس مع الوقت. طبعا غير مشاكل التدخين التانية. يعني السمنة ليها علاقة؟ ده أساسي. يعني السمنه برضو ده نمره 2 بعد التدخين، ان احنا بنقول ان المريض السمين ده او اللي هو طبعا بيبقى عنده تراكم دهون في كل جسمه، منهم منطقه الصدر، منطقه الرقبه، منطقه الفك. هذا المريض حتى ساعات العلاج لا يصلح معاه، يعني لازم يخس عشان يتخلص من المشكله دي. والناس اللي هي احنا طبعا بنعمل حاجه اسمها بودي ماس اندكس، بنقيم العيان ده
هل بيعاني من سمنه ولا ما بيعانيش من سمنه. الموضوع ده لو السمنه عاليه مفيش ما يجيليش، لان انا مش هعمل له حاجه غير انه لازم يخس. حتى لو يوصل انه يعمل اي تدخل جراحي لعمليات السمنه بانواعها، اذا اضطرينا نعملها له من اجل انه ما يوصلش للمرحله دي. بالظبط، لانه هيبقى خطر على حياته. بالظبط كده، مش بس السمنه وتاثيراتها، لا ده كمان انه بيؤدي الى مشاكل كتيره جدا بالظبط. جدا جدا. وطبعا لازم